السلام عليكم حبابي. اليوم جبت لكم وصفه لذيذه، بسطيله معمره بالدجاج والشعريه الصينية، جات بنينه بزاف. خليكم معايا من بداية الفيديو حتى الاخير باش تشوفوها. المهم هنايا ما شاركتش معكم التعميره من الداخل، درت فيها الشعرية الصينية والدجاج مقطع والزيتون cornichon، درت معاها الحامض مصير، ودرت هذا الفرماج هذا المربع، وحكيت ال fromage râpé حتى هو زدتو من الفوق. صراحة كتجي زوينة، كتجي بريستيج وجات الصراحة غزاله. تقدري تقدميها في رمضان مع الفطور، كتجي زوينة بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وملي تجربوها ما تنسونيش من اللايكات والاشتراك في القناة ديالي. كنعتذر على الغياب ديالي، غبت بسبب الوفاة ديال الوالد ديالي، توفى، داكشي علاش انا غيبت. المهم الحمد لله على كل حال، هذه هي الدنيا وهذا الشيء اللي عطا الله. وشكرا لكم بزاف على الناس اللي زادوا اشتركوا في القناة ديالي وتفاعلوا معاها. وكنتمنى التوفيق للجميع، واللي عجبو الفيديو ديالي ما ينساش يدير لي like، commentaire زوين، باش نقدر نستمر معكم باش تشجعوني. شكرا لكم بزاف وبصحه وراحة، وكنتمنى انكم تجربوا الوصفة. والا بغيتوني نحط لكم الطريقة ديال التعميره من الداخل، قولوا لي في les commentaires باش نقدر نعاود نحط لكم التعميره من الاول وتفاصيل اكثر من هكذا. انا صراحة ما كنبغيش نطول عليكم les vidéos، باش ما تملوش وباش تشاهدوا الفيديو حتى الاخير. داكشي علاش انا ما كنطولش الفيديو بزاف الصراحة، هادشي علاش.